ركاب إنجليزية عملاقة تم بناؤها في حوض هارالاند أند وولف لبناء السفن في بلفاست. استخدمت أكبر التقنيات الحديثة في بنائها، حيث زودت بأعلى معايير السلامة، إذ اعتقدوا حينها أن سفينة التايتانيك لا تغرق أبدا. وعلى الرغم من ضخامتها ودقة صنعها إلا أنها غرقت في أول رحلة لها من مدينة لندن إلى نيويورك. عادل طول سفينة التايتانيك طول مبنى إمباير ستيت. استهلكت سفينة التايتانيك 825 طنا من الفحم في اليوم الواحد. كان موعد انطلاق الرحلة على متن السفينة في 14 من شهر أكتوبر سنة 1914 ميلادي، حيث وقعت الحادثة مساء 14، إذ ارتطمت السفينة بالجبل الجليدي، وبعد 2.5 ساعات من الارتطام انقسمت السفينة إلى نصفين، مما أدى إلى غرقها بالكامل. كان على متن السفينة 2223 راكبا، نجا منهم 706 أشخاص فقط، وغرق 1547 راكبا، وذلك لأن السفينة لم تكن مزودة بعدد كاف من قوارب النجاة للركاب، والذين نجوا وهم أكثر عددا نساء وأطفالا. You're in my head and I keep on forgetting